سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة فطوركم؟ اموركم مزيانة؟ هانيين نشطانين فرحانين سعدانين بوليداتكم ان شاء الله ومع وليداتكم زايدين القدام يا البنات يا العزازات على قلبي. اموركم مزيانة الحمد لله. طولت الغيبة ولكن ان شاء الله غادي تعرفوا كل حاجة في هذا الفيديو. شهية طيبة، فطورنا بسيط وعادي كما راكم مولفين. حويجة حلوة وحويجة مالحة، واللهم أديمها نعمة واحفظها يا ربي من الزوال. ياك نتوما بخير على خير، هذاك هو الخير وهذاك هو الربح وراس المال. يلا ويا البنات خليكم دابا معايا في هذا الفيديو وفرجة ممتعة. والعودوا أحمد، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، أموركم مزيانة هانيات فرحانات؟ الحمد لله والشكر لله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد مليء بالحماس والطاقة الإيجابية، ونمشيو على قد حالنا. كاينه ولا ما كايناش؟ المصاريف على قد الجيب، واقل من الجيب باش يبقى الدماغ هاني ومهني. الحمد لله والشكر لله. قبل ما نبداو هذا الفيديو نصليو على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا رب العالمين. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني سالمه فين غبرتي، ففقط يا البنات مع تعب الحمل، ومشيت لعند الطبيب ودوزت وشويه تحاليل مره اخرى. ما بغيتش عاوتاني نعاودو نفس الكاسيطه. الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. ولكن كاين شويه ديال التعب، كاين شويه ديال سير واجي للطبيب، التحاليل لا فارماسي هادي. ولكن الحمد لله الامور راها غاده مزيان. بالنسبه للبنات اللي سولوا عليا سلمى واش ولدتي، فباقا يا البنات، باقا شويه، باقا زايده، باقا زايده، باقا مجرجره الايام كيف ما كنقولوا، باقا نزيد شويه. الحمد لله والشكر لله. المهم يا البنات، كي دايرات نتوما؟ ياك لاباس بخير على خير، اموركم مزيانه، نشطات فرحانات سعدانات؟ الحمد لله والشكر لله. اليوم يا البنات بغيت هذا الفيديو يكون كتذكير، وبغيت هذا الفيديو نحطو فيه النقط على الحروف. اولا بخصوص القناه، ثانيا بخصوص المصروف، ثالثا بخصوص يوميات رمضان. فكيف ما شفتوا يا البنات اول الفيديو كان جزء بسيط شنو وجدت لوليداتي في الفطور. فكما توالفتوا معايا من الاول ديال رمضان كنوجد حويجه حلوه، حويجه مالحه، عويصير كويس نتاع اتاي، من لهنا من لهنا، تميرات كريمصات، الا كاين شي بريوات هكا مالحين. والحمد لله والشكر لله. راه شحال من واحد يا البنات مع هاد الازمه، مع هاد الشيء اللي واقع دابا، ما لقاش حتى الربع ديال ديك الطاوله. اللهم لك الحمد. دائما كنقول لكم يا البنات، انا احسن من بزاف واقل من بزاف، وغدا على قد مستوايا. اللهم لك الحمد، اللهم اديمها نعمه يا ربي واحفظها من الزوال. كنتحارب مع الوقت ولكن بالعقل. الحمد لله كتسبقي امور اساسيه بحال الدار، بحال الطوموبيله، بحال الامور اللي تخليكي تعيشي واحد العيشه شويه مرتاحه، ومن بعد كدوزي عاوتاني المصروف والاكل. ولكن يا البنات هذا موضوع اخر، كيفاش نصرف وشنو هما الاولويات في المصروف، هذا موضوع اخر. ولكن الموضوع ديال اليوم هو يا البنات، شنو درتو في هذا رمضان؟ فين وصلتوا في هذا رمضان؟ واش طاولتكم في اول رمضان هي طاولتكم في اخر رمضان؟ واش مشيتوا بوسطيه او لا مشيتوا باسراف او لا مشيتوا بشح وبخل؟ او لا كيفاش كانت طاولتكم؟ كيفاش كان مخسوركم؟ كيفاش كانت ميزانيتكم؟ هادشي كله يا البنات غادي تجاوبوا عليه نفوسكم، وغادي تعرفوا الاخطاء اللي درتو ما غاديش نقولوا الاخطاء، ولكن غادي نقولوا التجاوزات اللي تجاوزتوا فيها نظامكم في المصروف ونظامكم في الاقتصاد وحسن تدبير هاد المصروف وهاد البركه اللي عندكم يا البنات. خصكم تعرفوا راه شحال من واحد ما لقى حتى، كيف ما قلت لكم في قبيلات، ما لقى حتى الربع ديال داك الطاوله. فالحمد لله والشكر لله. اللي عندها شي خير، اللي عندها شي بركه، تقول اللهم اديمها نعمه يا ربي واحفظها من الزوال.
دائما دائما. ونبغي نقول لكم يا البنات ان الفيديوهات ديالي هذه مده وغادي يبقاو ان شاء الله بنفس السيستم. هذه ماشي قناه ديال الناس اللي غادي يتنفخوا ولا يتكبروا ولا لا. هذه قناه ديال البنات اللي باغيين يديروا شي حاجه لمستقبلهم، البنات اللي كيتحكموا في مصروفهم بالعقل، البنات اللي كيسبقوا من الاولويات على امور ثانويه. لان كل ولا صرف ولا سير تقضاي ملابس، يعني احذيه، المكياج، يعني بزاف ديال الامور. وفي اخر المطاف ما كتلقاي نفسك اخيتي استفدتي حتى حاجه ما كتلقاي راسك استفدتيها. شي حاجه ديال الصح، شي حاجه اللي تنفع وليداتك، شي حاجه اللي تزيد بك القدام اخيتي، ما كتلقاي نفسك استفدتي والو. يعني صفر على الشمال على الشمال كيف ما كنقولوا. فهمتوني يا البنات؟ فيقوا راسكم وعيقوا راسكم قبل ما يفوت الفوت، وخذوا هاد الشهر ديال رمضان كتجربه في الحياه بصفه عامه. في الحياه بصفه عامه. نمشي على قدي، اللي بغاني مرحبا واللي ما بغانيش الله يعاونو. نصرف على قدي، اللي بغاني مرحبا واللي ما بغانيش الله يعاونو. نسبق من الاولويات لنفسي ولوليداتي ولاسرتي الصغيره، اللي بغاني هكا مرحبا واللي ما بغانيش الله يعاونو. يجيو عندي الضياف ياكلوا داكشي اللي انا حاطه ليا ولوليداتي مرحبا، ما بغاوش الله يعاونهم. ومع هذا الوباء وهذا البلاء كل واحد يبقى في دارو، كل واحد يلتزم دارو، هي اللي زوينه. فهمتوني يا البنات؟ ونعيشوا على قدنا. من شوفوا، دابا هو داز رمضان، دابا ابسط حاجه هو دابا داز رمضان. اش استفدتي انت يا اخيتي؟ اش استفدتي انت يا اخيتي اللي كنتي كتحطي الشهاوي وجوج وثلاثه وربعه وخمسه من الحاجه؟ اش استفدتي؟ واش انت يا اخيتي كليتي داكشي اللي وجدتيه كله؟ واش صحتك يا خيتي، واش الصحه ديالك يعني كتحسي بها يعني باقا قويه واخا حنا وصلنا لاخر رمضان؟ اولا كتحسي بالضعف والوهن كيف ما كيقولوا، يعني بالتعب الجسدي اكثر ما هو تعب نفسي. وعاد من بعد غادي تجلسي وغادي تقولي مشات لي 5000 درهم، اولا مشات لي 4000 درهم، اولا كاين اللي كيتمشي له حتى 10000 درهم في المخسور ديال شهر رمضان. وشهر رمضان عندنا فيه جوج وجبات، هو الفطور والسحور. الفطور والسحور وبيناتهم كنديروا كويس نتاع اتاي مع السفوف اولا سلو، اولا الا كاين شي دوازاتاي اولا هادي وجمعوا طوي. علاش علينا كاع حنايا داك المخسور الزايد؟ شنو استفدنا من داك المخسور الزايد؟ شنو استفدنا من داك الوقيف في الكوزينه الا اننا ضيعنا وقتنا وضيعنا صحتنا؟ يعني الوقت هو اهم حاجه. شنو استفدتي؟ شنو طلع لك؟ زدتي قراد؟ ما يعني كنعيا نبغي نفهم. انا ما كنفهم والو يا البنات في داك الفئه. فلهذا الله يجازيكم بالخير يا البنات، بارطاجيو هذا الفيديو باش اي اخت يوقع ليها يعني تعاود تفكر في هاد الامور هادي، وخصوصا دابا وحنا في اواخر شهر رمضان. وبهذه المناسبه عواشركم مبروك يا البنات، وتعيدوا وتعاودوا بالصحيحه والسلامه وطولة العمر لكم ولوليداتكم ولازواجكم والحباب ديالكم والعزاز على قلوبكم، وبطبيعه الحال حتى انا. المهم يا البنات، شنو بغيت نقول لكم من هذا الموضوع كامل؟ خذوا تجربه رمضان كتجربه في الحياه ديالكم كلها، خدموا عليها. فكروا يا البنات، فكروا بان هذا الزمان غادي وكيقصاح. باش نهضر معكم بصريح العباره، اللي عنده اليوم يقدر غدا ما يكونش عنده. هاد المشاكل، هاد الوباء اللي باقي، يعني هاد السدان اللي باقي سادين، هاد الشيء كله يا البنات ديروه في بالكم. وما تنساوش ان الاقتصاد نصف المعيشه. الاقتصاد نصف المعيشه. ما كنبقاوش بلاش، ولكن في نفس الوقت ما كنزرفوش يعني ما كنتعداوش الخطوط الحمراء. اخيتي خصك ديري واحد الخطوط حمراء. اخيتي كنهضر معاك، انتي يا المقتصده المدبره، انتي يا ربة الاسره، انتي هي اللي هازه المسؤوليه. معك اخيتي كنهضر، ما كنهضرش مع الناس الهاي كلاس
ومع البنات الهاي كلاس هادوك الله يسهل عليهم، عندهم الله يسهل عليهم، جبروا الامور مسلكه الله يسهل عليهم. ولكن انا كنهضر مع داك الاخت اللي عاد بادياها من الزيرو، عاد باغا يعني تشري السكنه ديالها قبر الحياه، عاد باغا دير طوينيبيلتها، عاد باغا تفكر لوليداتها، عاد وكل شيء من داك البركه، من داك المصروف اللي كيجي بالزوج، اولا من داك الصالير، اولا من داك الماندا، اولا فبها خصنا نحفظوا ماء الوجه ديالنا، وفي نفس الوقت نقضيو بها شغيلاتنا وما نخليوش وليداتنا بلاش، وكذلك اننا نقضيو بها الايام، نعديو بها الايام. فهمتوني يا البنات؟ نزيدوا بها القدام. واي حاجه، اي تجربه كدوز على الانسان خصو ياخذ منها، يعني ماشي غير تجربه دازت وصافي ونسيناها، لا، خصكي ما تنسيش تجارب الحياه، ودائما تكون عندك واحد بعد النظر. من دابا 5 سنين الى اش غادي نكون حققت، من دابا 4 سنين الى اش، من دابا 10 سنين الى اش غادي نكون حققت، فين غادي نكون وصلت. الاعمار بيد الله، ودائما كنقولوها، ولكن كنقولوا احسنوا الظن في الله. اعمل لدنياك كانك تعيش ابدا، يعني ما تفكرش غير 10 سنين، فكري اخيتي 20 سنه القدام، اش غادي تكوني حققتي، فين غادي تكوني وصلتي. وخدي التجارب في الحياه كانهم يعني دروس، ما تنسيش الدروس، حفظي حفظي حفظي. ياك دابا كيدوزوا صحاب، غادي يدوزوا صحاب الكاتريام والباك والمسائل، غادي يدوزوا الامتحانات، حتى انت اخيتي خدي اي تجربه دازت لك في الراس امتحان، اي تجربه دازت عليك في الحياه امتحان، وعقلي عليها مزيان، سجليها بالورقه والقلم، بالورقه والقلم، بالستيلو ورقه، كل شيء تسجل اخيتي. وكل شيء علاش؟ باش ما تنساش، وباش تزيدي القدام، وباش يعني تكوني لا تنسى، تكوني مرا ونص وثلث ارباع. استودعكم الله واحبكم في الله، ولا اله الا الله. تهلاو ليا في ريوسكم. السلام عليكم.